السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ربي كلكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. رمضان مبارك سعيد. هنا البنات غادي نشارك معكم هاد المسيمنه في الفران، كتجي لذيذة بزاف وكتجي رائعة وفي نفس الوقت ما كتشدش لينا الوقت بزاف، يعني دغيا كنحضروها، كتجي مقرمشه وكتجي لذيذة. قبل ما ندوزو المقادير وطريقه التحضير ما تنساوش تدعموا القناة ديالي، ديروا لايك وتشتركوا فيها وتبارطاجيوها مع الاهل والاحباب ديالكم، الله يجازيكم بخير. هنا غادي نحتاج واحد الزلافه ديال الفينو والزلافه ديال الفورص، وغادي نحتاج واحد المعلقة صغيرة ديال الخميره ديال العجين، شوية د الملحة، شوية السكر السنيده، ومن طبيعة الحال غادي نعجنو بالماء بارد. صدقوني يا البنات هاد المسيمنه هادي كتجي لذيذة بزاف وكتجي مقرمشه. هنا ضروري البنات ديروا واحد شوية ديال الخميره ديال العجين، كاين اللي ما كيديرهاش، ولكن البنات هاد الخميره ديال العجينة راه كتخلي المسمن زوين وكتخليه هشيش. وما تنساوش البنات الفينو حتى هو راه كيعاون باش يجينا المسمن، حتى هو باش يجينا المسمن رطب. ومن هذا الشيء كله البنات هنا ما غاديش تخمر العجينة، ما تخافوش، دابا الحال راه بارد، كنديروا غير شوية ديال الخميره وكنعجنوا البنات بالماء بارد، ما تعجنوش بالماء سخون، كتعجنوا بالماء بارد. نشكلوها وكنقدوها وكندخلوها للفران نيشان، ما كنخليوهاش تخمر. والصراحة البنات راه كتجي خفيفة وكتجي مورقه وكتجي بنينه بزاف وكتذوب في الفم. البنات تبعوا معايا غير الطريقة. هنا البنات بعد ما دلكت العجينة ديالي، هنا غادي نخلي العجينة ديالي غير ترتاح وندوز نحضر الحشوه باش غادي نحشيو هاد المسمنه. بالنسبة للبنات هنايا عندي واحد البصله مشلضه كما كتشوفوا معايا. هنا البنات عندي ديروا جوج بصلات ولا ثلاثة، المهم انا درت هنا جوج بصلات مشلضين. هزو محكوك، عندي شوية ديال قزبر معدنوس، عندي هنايا فلفله خضراء مقطعه طريفات صغار صغير، مطيشه وحده. بالنسبة للبنات هنا درت الكفتة ديال البكري. بالنسبة لكم نتوما ديروا الحاجة اللي بغيتيها البنات، يعني ديروا الحاجة اللي عندكم في الدار. تقدروا ديروا كفته ديال الدجاج، كفته ديال البيبي، اللي بغيتو نتوما. تقدروا ديروا غير هاد الخضرة وتعمروا بها مع شوية ديال الشحمه، راه كيجي المسمن ديالنا واعر واعر وكيجي بنين. الصراحة حنا تعلمنا من الناس الكبار، هما اللي كانوا كيديروا هاد المسيمنه، حنا غير كنعاودوا، اما هما تبارك الله راه سبقونا وهما اللي علمونا. هنا كندير واحد المعلقة، هنا البنات كندير واحد المعلقة ديال التحميره، المعلقة ديال البزار. هنا غادي ندير المعلقة ديال السكينجبيره البنات. ها نتوما سمحوا لي واخا كنقول البنات مرحبا بكم معايا البنات، الدراري، العيالات، كلشي مرحبا بكم عندي في القناة ديالي، غير انا ولفت نهضر نقول البنات. هنا عندي واحد المعلقة ديال الخرقوم البلدي، بالنسبة اللي باغي الحار كيضيف الحار، انا ما درتش الحار حيت ما كناكلش الحار. واحد المعلقة ديال الملحة، هنا نسيت البنات غادي ندير واحد ضامه، واحد شوية ديال ضامه ديال البكري. هنا البنات كما كتشوفوا معايا كما قلت لكم عندي واحد ضامه ديال البكري، ندير واحد شوية ديال الزيت الرومية وشوية ديال زيت الزيتون غير باش نشحر هادشي كامل. صافي البنات هنا غادي ندي صافي البنات غادي ندي هاد الحشوه ديالي غادي نشحرها مزيان. هنا انتم العجينة ديالي قطعتها، كتقطعوها كويرات صغار، كدير فيها 8 ديال الكويرات وكيكونوا صغار البنات باش ما يجيكمش المسمن غليظ. هنا الحشوه ديالي بعد ما طابت ها هي كما كتشوفوها معايا. فول واحد شوية الشعرية vermicelle، انا استعملت ديال الروز، تقدروا نتوما تستعملوا العادية. صافي غادي نخلط هادشي مزيان كما كتشوفوا معايا. غادي ندير واحد شوية ديال الفرماج حمر البنات. بالنسبة لهذا اختياري، الا عندك في الدار ديريه، ولا ما عندك ديري غير هذاك المثلث، ولا كاع ما كاينش بلاش. راه البنات هاد المسيمنه كتجي رائعة وكتجي غزاله وكتجي بنينه بزاف. هنا بالنسبة للبنات هنايا عندي الزبدة مع الزيت الرومية، سخنتهم شوية مع بعضياتهم. غادي نضيف لهم واحد جوج معالق ديال الفينو باش غير باش نورق المسمن ديالي. غادي نخلطهم مزيان كما كتشوفوا. هنايا غادي نبداو نشكلوا المسيمنه ديالنا. هانتوما معايا. هنا البنات المسيمنه الاولى غادي نطلقها. العجينة البنات كما قلت لكم ملي كتكون مخدومة مزيان وكترتاح راه البنات كتجي ساهله في الطرق، راه دغيا دغيا كتطلق. ها نتوما شتيو ما كنضربش معاها تماره. يديكم هاد الاولانية البنات خصكم ترقوها مزيان، هي اللي غادي نخدموا عليها. خصنا نورقوها مزيان باش تجيناش غليظة. صافي غادي نديروا الحشوه، غادي نوزعوها كاملة على المسيمنه الاولى كما كتشوفوا معايا. ماشي مشكل البنات واخا تقطعات ليكم ولا شي حاجة راه عادي البنات. راه ملي كطوي المسيمنه ديالكم في الطاوه واخا كتقطع المسمن راه ماشي مشكل، راه كيجي مورق كما غتشوفوا معايا في الاخر الفيديو. ها نتوما كتشوفوا معايا. صافي كنجمع هاد الاولانية هادي، تبعوا معايا الطريقة. ها نتوما البنات هنا غادي نطلقوا وحده اخرى. صافي هذيك حيدناها، غادي نطلقوا هاد الثانية هادي، غادي نطلقوها مزيان البنات حتى كيبان لينا سطح العمل. كتكون العجينة شفافة، كتكون رقيقه بزاف باش يجينا المسمن ناجح ويجي رقيق ما يجيناش غليظ. غادي نجيو البنات هذيك المسمنه الاولانية كاع كما كتشوفوا معايا. ها نتوما غادي نديرها في هاد المسيمنه وغادي نبدا نخدم البنات. ها نتوما كتشوفوا معايا. وديما البنات المسمنه ملي كنعمروها كنقلبوها، ديك الجهة الغليظة هي اللي كتكون لتحت. ها نتوما غتشوفوا معايا الطريقة. هنا البنات غادي نسرح المسمن ديالي. صراحة البنات شتيوها غير كتجربي يديك كتطلق المسمن، حيت المسمن العجينة كتكون مدلوكه وكتكون بحال كتنبل. البلاصة الغليظة هي اللي كتجي لتحت، ما نديروهاش الفوق باش المسمن ديالنا كيجينا متساوي وما كيجيش جهة غليظة وجهه رقيقه. ها نتوما شتيو البنات راه العجينة كتكون رائعة وكتكون غزاله بزاف، حتى ديك الخميره كتساعدنا باش نورقوا العجين ديالنا. صافي كنديروا هذيك الحشوه من الفوق. صافي البنات ها نتوما كنستمروا بنفس الطريقة حتى كنعمروا كاع المسمن ديالنا. ها نتوما البنات كنحاولوا نغطيو المسيمنه ديالنا من الفوق ومن التحت باش ما تجيناش، باش ما تقطعش ملي نطلقوها. وحتى البنات الا تقطعت لكم راه عادي. هنا صافي البنات هنا غادي نجيبوا لاطه ديال الفران، غادي نديروا فيها المسيمنه. هانتوما شفتوا البنات المسيمنه راه طالقه بوحده، راه كتطلق بوحده حيت العجينة مدلوكه مزيان. صافي غادي نحاول نطلق العجينة ديالي فوق هاد اللاطه هادي. هنا عندي واحد شوية ديال البيض ودرت ليها واحد شوية ديال الصوجه. هنا البنات صافي بعد ما كنطلقوا المسيمنه ديالنا غادي ندهنوها بالبيض والصوجه، غادي ندهنوها كاملة البنات كما كتشوفوا معايا. بالنسبة للزين تقدروا تزينوا بالفرماج من الفوق او تقدروا ديروا الزلجلان اللي بغيتو نتوما. انا ما درت حتى شي حاجة البنات، جاتني هكا زوينة. صافي كنكونوا شاعلين الفران ديالنا من قبل، كندخلوا المسيمنه ديالنا، ما كنخليوهاش البنات ترتاح نهائيا، غير كندهنوها وكنتكوها بالفرشيط باش ما تنفخش، وكندخلوها نيشان الفران. كنشعلوا الفران ديالنا على 160 درجه، كنخليو المسيمنه ديالنا حتى كطيب وكتحمر وكنخرجوها. بعد ما طابت المسيمنه ديالنا كما كتشوفوها كتجي البنات كتجي هشيشه وكتجي كلها مورقه وكتجي مقرمشه. غادي نوريها لكم الداخل كي كتجي، راه كتجي مقرمشه وكتجي لذيذة بزاف وكتجي خاوية. المهم كنتمنى انها تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم، ومع السلامة مع شي وصفه جديدة ان شاء الله باذن الله.